شسوى بينا الحكم الشيعي؟ قبل كانوا الجيران يتعاركون لأنه ما يصار من باب جارة على جارة، لو الأطفال يلعبون بالدربونة. هسه عركات الجوارين وين يوقف سيارته؟ لأن الحكم الشيعي خلى بكل بيت سيارتين أو ثلاثة، فماكو مكان حتى يوقفون سياراتهم. قبل كان الموظف راتبه 3 إلى 5000 دينار، وإذا راد يسافر لازم يدفع 400 ألف، فمن يسافر؟ هسه بالعطل والأعياد يسافرون إلى دبي، أذربيجان، تركيا، إيران. شسوى بينا الحكم الشيعي؟ قالوا الحكم الشيعي ما بنى له طابوقة، فزرعوا بغداد عمارات، قالوا خنقوها لبغداد. يابا الحكم الشيعي ما بلط له شارع، هسه مو قام يبلطون، قام يعرضون شوارع. قالوا الحكم الشيعي ما بنى له جسر، انملت بغداد مجسرات، قالوا انترست بغداد concrete. لا، وهسه الموديل الجديد مو العوائل الميسورة يجيبون خدامات، لا، بالعشوائيات المناطق الفقيرة تطلع الخاتونة تتقلب ووراها الأفريقية تدفع العربانة مال الطفل. هاي سوى بينا الحكم الشيعي. يستحضرني بيت لقصيدة للمرحوم الشاعر رياض الوادي، يقول: يريدون البعث يرجع الهتلية.